شلونكم؟ الحمد لله. شو عم تعملوا انتوا هون؟ نلعب. طيب عم تروحوا على المدرسة انت؟ لا لا. ليش عم تروحوا على المدرسة؟ بالشارع بقصفنا. عم يقصفكم؟ ايه. ليش عم يقصفكم؟ ما بنعرف. طيب شو عم يصير بالرسم؟ احكوا لي شو عم يصير يا عمو؟ عم نلعب قذايف. عم يصير قصف؟ وين؟ قصف. حدا عم يتصاوب؟ في عالم عم تموت؟ والله كثير، تو مات واحد. شلون؟ شو عرفني، ما بعرف. امبارح امبارح. امبارح ولا اليوم؟ طيارة. امبارح الطيارة؟ طيب انتوا وقت تيجي الطيارة بتخافوا؟ مين بيخاف؟ انا انا كلها. هل هذا كلمة غبي. انت بتخاف؟ طيب شو انتوا بالرسم هون شو محتاجين؟ شو بدكم؟ احنا بس بالشارع يقصفونا. بدكم القصف يوقف؟ لا. ان شاء الله.